صباح الخير على عيونكم الحلوة. طبعا طيارتي بعد ساعة ونص إلى بغداد، إن شاء الله أوصل بالسلامة. إذا انتظر أحد يوصلني، خطية أني ما حد يساعدني، أني ما حد يوصلني. صرت لنا ذيك بعد تجي. بعد ما أجي؟ وين ديوان؟ قسما بالله اللي ما عنده صديق مثل محمد السالم ما شاف شي بالدنيا. يا أخي حنون هذا، حنون هذا مالتنا، ما يخلينا. لا، اجماله يقلد علي، شو اسوي بالسناب اني؟ جدي بجنطه رجعت بمليار جنطه، هاي ازياء فلانه، هاي ازياء فلانه. ما عندكم هدوم بالعراق يا عمي؟ لا، ما عندنا. حمودي، تعبتك، قعدتك من الصبح. لا، تدري كم شهد عندنا، بس بعد لا تعيديها. ما عيدها. مصطفى يتدلل. شنو؟ صار لك مليار سنة شو يصير بشعره ما وقع، جيت على شعري. وانت لاحقني على شعري، تريده يوقع؟ علاقة يقول شعرك وقع. دي يلا بالله، شنو؟ 200 دولار من ورا شهد رادار ضربني. استاهل ترى، شنو هاي؟ يلا. ليش تمشي على كيفك؟ لا، هي القوية، يقول لي أنا جيت على مود الديوان مالتي مال إهداء، على أساس هو مشرمها حيقرأ 24 ساعة. الله شمرته فوق. مثنى حبيب، مبروك شهد وفهد، بس ليش سمي شهد؟ قلت الاسماء، الله يستر عليك. اسكت، مكروه، كلها هيك، كلها مناقرة. شاعرتنا المبدعه شهد الشمري، فلسطين بألف سلامه. Thank you، تعبناه. تمرين صوفي الغالي، حبيبي، توصل بالسلامة اخوي. توصلون بألف ألف. الله يسلمك، شكرا حمودي، بعد ما احتاجك، bye bye. طبعا، توصل مصلحتك. طبعا لو اجي قبل 6 ساعات للمطار هم ابقى متأخرة. شنو هاي؟ عود ليش؟ صباح الخير عيوني. Bye bye دبي، ان شاء الله نعيد، توصل بالسلامة. أنا.